يقول يا الله يا اللي من كرم جود كنجود، أسألك مرضاتك ولطفك وشانك، يا خير خالق للخلايق ومعبود، يا خالق النارك وخالق جنانك، باسمك بديت القاف والقاف مقصود، يا قاف ما يرضيني إلا أسمانك. سلام يا زياد والفعل مشهود والطيب والناموس يعمر مكانك، جد جودك مثل عدن من جد جودك مثل عدن من الناس ما رود، والمجد يا زياد يا قف وزانك، مجد جودك غزير ولا له قياس وحدود، اصبحت يا زياد حاتم زمانك. يا ابو مشبب يا ذراك المضهود، عانك رقيت القمة الطيب عانك، ودرب العواذل دون زياد مسدود، يبطون ما هزوا مقامك وشانك، ما اقول غير الله يسقي ثرى العود اللي يضم اسمك وسامي اخوانك وسلامتهم. هذه مشاركة ثانية يقول لضاق صدري في عصية تمشيت، ولا حدرت مع الفجوج الوسيعة، ولا على روس المنيفات عديت، وبديت أفكر في جمال الطبيعة، وشب بجلال السمر كان شبيت، وانحر معاميلي بجال الوليعة، وارتاح لا مني جلست وتقهويت، لو كان ساعاتي تروح سريعة. أخير ممن يحبس النفس في البيت ولا يخاوي عاكسين الطليعة، ناس على دم البشر جالهم صيت، كل لسانه في الشماتة يطيعه. ارتاح لا مني عن الخبل صديت، اللي تمادى بالصفات اللكيعة، هو يحسب ان الناس مثله سرابيت، يصاحب الرجال يوم ويبيعه، ما يدري ان ما نهاب العفاريت، انداح ملعاصين سنه وشيعة، لكن يا ابن مستور بالخير مسيت، يا صاحب ان دايم تروم الرفيعة، اكرب حزامك واعطي الايام توقيت، الصيف قرب وانجرد من ربيعه، نبى نسجم على السهل والخبابيت، وانا على المقناص نفسي جزيعة، يا صالح اعجل كان للعلم حبيت، الجيب جاهز والمواهب بريعة، وانا ترى من وقتي الشين عانيت، عاشرت حزن الوقت الاكشر جميعه وسلامتكم. يقول الشعر وهبه وله قدر ما حد يجهله، والشاعر لسان ربعه في جميع الامور، الشعر ساس العرب وارض الجزيرة هله، والشاعر اللي يتقدم به جيل الحضور، والشعر حل القضايا واعتلى المنزلة، اللي يدور الزمن لكنها ما تدور، احد يجيب اجزله واحد يجيب اهزله، واحد عبر له ممر واحد سبح له بحور، واحد كلامه درر واحد ما حد يقبله، واحد نحت له صخر واحد قطف له زهور، واحد تعدوه له العالم عشان يجهله، واحد قصيده كتب له للمعالي عبور، مرضات الاذواق صعبه يا هلا الاوله، لكنك ابعد عن الكبر وملاذ الغرور، وتجيك كل الشرايد من هجوسك صله، وتخط كل الفرايد فالورق والسطور، بعض المعادن حرام تسوق فيه لله، والبعض الآخر ينفس عنك مليون جور، ولا تنشحط مع هل التصفيق والبهللة، بعض الأوادم تشجع وانت تسلك حدور، أرقى نوايف هل الجزلات والعلم إله عدة فروع عليها طول الأزمان سور، لو كلمة الطير تجمع كل طاير بلى، كان العرب حطه والغربان جنب الصقور، الصقر قدره رفيع وله مقام أوله، رغم من جالها ريش بجناحه طيور، وارفع دراج الكلام وتسلم المعضلة، واعلم ترى العلم في ذا الوقت بالحيل نور، واللي يفرع عليك الناس لا تفعله، وإن زادت الأسئلة قل ما بهيت قصور، هذا تهجوسي وجبت من الكلام أجمله، ما دام قلبي على جور الليالي صبور، انحت قصيدي على صدر الزمان بمهلة، وحرق قلوب العواد جعلهم للدبور سلام. يا الله يا الواحد الفرد الصمد يا إله، ما غيرك أحدن الوجه نسجد وننحني، أنت الذي يا إله الكون نرجي رضاه، وأنت الذي نطلبك
وبرحمتك نهتني يجعل لنا في جنان الخلد شيء النباه يصبح مقر لنا من بعد ما ننفني. من بعدها ببني بيوت الوفا والغناء من هاج سل الشرايد والجزال يعني، وان كان ما شدت القيفان كل انتباه تركتها للهجوس البادية تقتني. تركت قاف الشعر للي يدرهم علىه وتركت حيل التحدي يبرك وينثني. لكنني عارف ان قدر الجزال وغلاه يوم ان غيري من ضحوك العرب معتني. كم شاعر مع هل الجزلات خايب رجاه كف الشعر من حصيله بالفشل محتني. وكم شاعر في المواقف ما يباله صاحبني بيوته قافل المسامع هني. فكره وتصميم وابداع على مستواه وخيال واسع يخلي بدعته تغتني. والشعر مهوب لعب وحاجزين اسراه، الشعر منطق وادب واسلوب عز وبني. لكن جوه العداه الفاشلين العصاه سراقة الفكرة الجزلة بعزم وني. الله يكتب المضمون الجزالة نجاه، يا الخائن اللي بقمة فكرتي بقتني. سرقت تصوير فكرة مبدع في مداه وهمتا بالشعور الهزل واحرجتني. يا الهاج سلي بلي فايدة في نباه، رقد ونوم العوافي دوم لا طعتني. معاد للشعر قيمة في صدور الرواه وانت السبب دام في فعلتك حيرتني. اليوم برثيه مع من قد سبق في رثاه، والغرس لا من نجح طلعه يجي له جني. وانت غرست الفشل وعدمت كل اتجاه وجبرتني للتذمر من كوزمتني. فيها مزاجلة بيني وبين الشاعر فيصل بن زايد، والله ما ادري ايش احفظ منها، لكن يقول فيصل بن زايد يقول يا وجود العين يا عيد طال الانتظار، وتصبر نير عياف وادي لا يهيد ذي ثمان شهور والحال صايبها انكسار. ما جدايل التوجاد وبيوت القصيد تل قلبي تل ركبني قديهم شرار. من ديار القوم قفوا على ذود فريد اكتفوا حمى المذاري ساقوها اجبار، ومن الحقهم حولوا بهم طوعة العنيد. دون سرفات العشائر يبيعون العمار، ومن طرح قد مشدا ديم ما حظه سعيد. الهوى رعيه مفضوح لو دونه ستار، لو يحاول يخفي الحب ما هو مستفيد. ينكشف سده ليا شرفت شمس النهار، ونسب كبده من الحب مضراب شديد. نير ليتك يا ابن عمي تجيني بالاخبار وانشر البيضة لكم من سكاكة للصعيد. سلامتكم. قول مرحبا بالشاعر اللي تهيض واستثار المشاعر والاحاسيس والقاف الجويد. يتوجد بعد فرق الغضي والركب سار ويتسلب الطواريق ويجر النشيد. مير يا فيصل من الهم والضيقة همجار، ابعد عن الحب كانك تبرأ السديد. لا يهمك يا ابن عمي وخلك في قرار، ما صفت لبنى ملوح وعنتر والعديد. الهوى يهلك هل الشيب ويشيب صغار، وانفارق علة ما تهيد ولا تحيد. وكان خلك ما رجع يم دربك واستدار، وكان خلك ما رجع يم دربك واستدار. نعمة النسيان خير من الصبر الجهيد، الرجع صافه ويرضيك فن الاعتذار. وانت ما في غيابه ترى فرقاها عيد. لا يهمك ابن عمي وخلك في قرار، ما صفت لبنى الملوح وعنتر والعديد. الهوى يهلك للشيب ويشيب صغار، وانفارق علة لا تهيد ولا تحيد. سلامتكم.